ازيكم شباب عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. النهارده تقريبا كده احنا مسجونين، فلازم نهرب تقريبا. بيقول لنا لازم تقضي هنا 5 ايام 10 days. ايه ده عادي بيكلمني. اوبا خليني البس دول والنبي لا. خلاص هلبس ده. المفروض 4. طب تعالى 4. انتوا 4. اهو فاضل واحد بس. يلا تعالوا. ايه ده؟ المفروض 100 واحد. هنعملها ازاي دي؟ انا مظبطها لكم من الاعدادات مثلا. تعالوا يلا كلكم تعالوا. الوقت قرب يخلص يلا. خلاص الوقت خلص. 10. يس. Find a key and escape from the cell. ايه ده؟ المفروض نقضي كام يوم في السجن. احنا المفروض Take your food and drink from the canteen. طيب ماشي بس احنا هنخرج ازاي؟ حاجة واحنا في سجن مقفول بس. اهو يلا السجن اتفتح. يلا عشان ناكل. يلا هموت من الجوع. في ايه؟ Make sure to eat, drink, sleep, and go to bathroom every day. ايه ده؟ بس انا اللي هاخده. افتح يا عم افتح. يا عم خلصنا. احنا هنهرب ولا ايه؟ انا مش شايف. All cells will be opened automatically soon. ده في واحد من العصابة بيساعدنا، بس انا مش شايف كويس. المشكلة يا عم احنا فين؟ الدنيا ضلمت تقريبا كده وكده صح. وبعدين كده اوبا جيت. اوبا يلا كلنا كمان. اكل منين؟ التعبة محدش يعرف اكل منين. ما انا عايزة اكل. Go to sleep, otherwise you'll be beaten. خلاص يا عم اروح عند السرير. انت رخم يا عم. يعني انت لازم تأمرنا يعني. ماشي انا داخل السجن. ايه ده؟ اوبا الاكل بقى في 100%. يلا كمان يلا بقى. كنت سليب يلا يا عم يلا. بس انا بس نعمل الحمام الاول. يلا بقى نعمل شوية. صباح الفل. بس ايه الصوت اللي كان عامله ده؟ ثانية واحدة اعمل حمام تاني. ايه الصوت ده؟ ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ ثانية واحدة كده بقى. ايه ده بقى؟ ايه ليه الصوت ده؟ ليه الشوط؟ ليه ولاد الادب مثلا؟ Defuse the bombs or find a place to avoid the explosions. مش فاهم. find ايه؟ خلاص يا عم. لو ما رحناش السجن يعني هنموت ولا ايه؟ في ناس كتير ماتت تقريبا اكيد يعني.
نعمل ايه؟ احنا ايه ده؟ اوبا، ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ هو انا فين؟ مش شايف حاجة. انا فين؟ انا مطول شخصيتي ماشي. The lava is rising. Climb up. يا لهوي، انا هموت شكلي. اه مش عارف اعمل ايه. اه الحمد لله. اللوب ده في مهام هنا. دول بيعملوا لنا حاجات صعبة عشان نموت. إيه يعني ليه؟ هات يا عم درينك. يا عم هات فود يا عم، هات وورر، هات اي حاجة يا عم. بس انا مش معايا غير 17 جنيه تاخده. يا عم كل كتر، انا عايز اكل. يا عم Cages. يا دول بيعملوا لنا مهام صعبة ولا ايه؟ ايه ده يا عم؟ خرجونا يا عم، والله حرام، خرجوني. خرجوني، انا اتحبست. خرجوني اي حاجه تخرجني يا جماعه. في ايه بقى؟ انا لازم بلاينج. ها، في لعبه الحرب انا كنت موت 97 واحد. يعني ممكن اقتلكم. حلو. ايه ده؟ دي حرب بس حرب، او كنت تخلوا ده حرب معاكم. هتموتيني يعني؟ يبقى عادي، انت بتهزيني. انت عاوزين تموتيني لما اشوفكم. بس انا عايز اخرج، مفيش حاجه غير ان انا عايز اخرج. اخيرا مشيت. Find a chair and take a seat. مش فاهم. find a chair ايه ده؟ كرسي ان شاء الله. يا لهوي بس كده استخبت منه. يا لهوي، كان عايز يموتني. اهرب. ايه ده؟ 2 بس هما اللي فاضلين. غريب. ده 2 بس هما اللي فاضلين، انا والواد. ايه ده؟ واحد خلاص. اوه يا ابن ماشي. ازيكم يا رجاله؟ تاني
اخرجوا. انا مش هخرج بالصراحة. ايوه كده، يلا بقى. Find a key and escape from the cell. ايه ده بقى؟ كي مين ده؟ ان شاء الله احنا محبوسين. افتحوا لنا عشان نلاقي الكي اللي انتوا بتقولوا عليه، يعني المفتاح يعني. Take your food and drink from the canteen. طب افتحوا لنا. الله، اكل وما اكل اسكتوا يا بنت. بس الاكل هنا وحش عندكم قوي. السجن ايه ده؟ اوبا، ايه ده؟ ده محتاج يتكسر. Make sure to eat, drink, sleep, and go to the bathroom every day. اوبا، ده انا هاكل بقى هنا لوحدي واتمزج. All cells will be opened automatically soon. قصدكوا ايه؟ يا لهوي، اهربوا السلاح معاها. يا لهوي، السجن اقفل ليه؟ اهرب ازاي؟ اهربوا منها يا عيال، شكلها مجنونة. الحمد لله. ايه ده؟ دي معاها سلاح. The armory door is open. Go take your weapon. ده مكاننا. السلام عليكم بقى يا عم بقى. ايه يلا، احنا مش لاقيين يا عم. اقفل عليها البنت العبيطه دي اللي عماله تقفل. اقفل عشان مش توصل لنا بس كده. انام بقى براحتي. الصوت ده يا لهوي، انا لازم اعمل حمام. ليه الصوت ده؟ ايه ليه يا جماعه؟ بصراحه Avoid lasers. الصوت ده انا اللي بعمله ببقي، مش يا لهوي ليزر. الصوت ده انا اللي بعمله ببقي، مش الصوت ده انا اللي بعمله ببقي، يعني ده مش صوت اللعبه يا عم بقى. خلاص يا عم. يا لهوي، في ايه يا لهوي؟ عامل انا دلوقتي لازم استخبى كده. ايش لسه خلاص بقى، ده دول بيعملوا له اختبارات بقى. نروح بقى عند مكان السر بتاعنا، نشرب كده ونروح عند مكان السر بتاعنا اللي احنا لازم نشرب منه ونتروق. يلا بينا. اوبا، ايه حكايتك مع الضرب؟ ولكن على السلاح انا كمان. Supply crates delivered. انت بتسمعش؟ على السلاح انا كمان. هو بيقول ايه؟ ايه ده؟ لازم نحط فيها اكلات. اوبن. يا لهوي يا لهوي يا لهوي، يمي
بقى علينا يا امي. الحمد لله. امشي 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 امشي. دي الخسارات اللي انت بتعملها لنا، وانت ليه ماسكه السلاح عامله نفسك بص. ما تموتش الراجل اللي مجنون ده اللي ما بيعرفش يعمل اي حاجه. دركي ايه ده؟ الجنديين. يا سلام. انا البص بقى. لا ايه في ايه؟ بصلي كده ليه؟ بصلي كده ليه؟ لا احذر. فيها حد هنا برضه اصلا. الباب ده ما Hurry up and بيفتح. get a piece of cake. ايه كيك مين؟ كيك مين؟ بس تعالى يا عم نشوف الحوار ده الاول يا عم. كيك. اوه ماي جاد. انا اللي هاخد كيك. الله كمان. انا راحت. محدش هياخد الكيك دي الا يلا انا اللي هاخد اخر واحد اهو. انت بتحط لي قنبله. طب اهو والله لا ماشي. ما اشوفك بس. امشي يا بنت. انا هزقها. تعالى امشي. بس يا لهوي يا لهوي. ايه ده Inside green area. لو تعرف تمسكوني. امشوا بقى. كنت اتمنى ان انت تمشي. Hide from black monsters. هو انت ما بتجيش غير يا لهوي ثلاثة. ضربوني. اي موتوها. لا مش انا انتوا اصلا كبار مش هتعرفوا تدخلوا. ما كنتوا تموتوها يا جماعة. Defuse the bombs or find a place to avoid the يا لهوي explosions. قنبلة. اعمل ايه؟ دي بتيجي في كل مكان يا لهوي. ما تموتنيش. الحمد لله. بص انا على اخر وعايز البتاع. لو تعرف بس تجيبه. مش كان قصدي. يا هبلة 60,000 هبلة. يا لهوي انا عايزة محمد. بصوا عشان تعرفوا بس الصوت ده اللي بعمله ببقي. اكله وانا في الحمام بقى. Avoid or get rid of hot potato. بوتيتو
اهرب يا ست بقى. ما خلاص بقى يا ست انت، وانت عايزة تموتيني وخلاص. لا يا عمي، معايا سلاح ان ازقك. ها، ان ازقك. نزق بعض لكن مش نموت بعض. امشي بقى، امشي. خلونا نستخبى هنا بقى. لا مش هنا، مش هنا. خلوني هنا. انا خد مني مينو ليه لا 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 لا. هتلاقيها في وشي. لو فرين اهربوا اهربوا اهربوا. يلا روح عليه، روح عليه، روحوا. مش عليا، مش شوية فران. شوية فران. انا استخبانة بقى. روح عليها. روح عليه. ازيكم عاملين ايه؟ انا اسمي مازن بلينك. ماشي، مازن بلينك تمام. مش فاضل غير شخص اللي هو انا. اخيرا البنت مش هتموتني بقى وارتاح منها. بص الفيران مشيت بقى. انا مش فاضل غيري، وانا مش هموت اكيد يعني. فبص، انت الوحيد اللي معايا، انت الوحيد اللي هتسليني النهارده. بس كده. Cages. يا لهوي ليزر. الحمد لله. كيجس بيقولك كيجس يعني. الحمد لله. قفص هنا. ده اللي كنت اتحبست فيه. ها، ده اللي انا كنت اتحبست فيه. بص اوريكم اللي انا كنت اتحبست فيه. تعالوا اهو. ده اللي انا كنت اتحبست فيه، اتسجنت فيه. اهو ده اهو، شايفينه اهو. ده بتعمل لنا اختبارات ليه ان شاء الله؟ نفسي اعرف. طب انا اصلا متعطل. انت كده اصلا نفسك محبوس. انا كده بتريق عليك يا غبي. وصل فور انت. بص انا عاوز حاجه تموتني بقى. انا عايز حاجه تقتلني عشان انا زهقت من القعده الواحد بصراحه. يعني جيب اي حاجه تموتني يا ريت. عشان انا زهقت من القعده الواحده هنا. قفصات. خلاص انا اللي كسبت يا حبيبي. في ايه؟ جيب اي حاجه بقى تموت شويه يا عم، شويه. ايرلي وين خلاص. Game is over. Teleporting to the lobby. انا اللي كسبت. امشي على مين يلا ولا انا كميت ايام. استنوني يا جماعه، عايزين 100 شخص. تعالى حبايبي، تعالوا يلا كله يجي. بصوا كله يجي. الوقت الربيع خلاص. يا سلام. امشي خلاص. كلنا بنروح. 8 Find the key and escape from the cell. احنا عايزين نخرج يا عم. انت كل شويه تحبسنا وتقول لنا يا عم عايزين نخرج يا عم وخلاص. يا عم خرجنا
خرجني. هتاكلوا انا اللي هاكل. انا عارف اللي فيه فأس هنا. سيبوا بس على بس لا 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 واو فانتاسك بيب بيب اوبش كاب كاب اوبش. Make sure to eat, drink, sleep, and go to bathroom every day. كي وسع يا عم وسع، انا اللي هجيبه. انا اللي هجيبه. وصل الكي. All cells will be opened automatically soon. قصدكوا ايه؟